امس عندي امتحان بدرس الرماد. خوش. وقريت الخيم كلها الحمد لله. الله الله. وحفظت الشرف من زينب للجلاد. الله. السؤال الاول اشرح جرح الحسين، وقلت زينب هواي شوية الضماد. الله. السؤال الثاني شنه الحيرة تعنيك؟ شبعنا تلفت من حسين للشام. الله. بس المشكلة مو بس بالاسهام، دمع مغرب بسرعة تطيح الخيام. الله. هنا الإمام العباس سلام الله عليه قالها الاسهام سهلة، احكي لي الوداع شلون؟ فتقول له وداعك غدا الفقرة خلص بساع. الله رحمة الله. وداعك غدا الفقرة خلص بساع، بفاضل خيتك حالتها حال، ما كظت بقد صفاح البلام، شبقال بعد ما حد بقال، تعبت وقمت اطيح منين ما كان. اخ. مثل دمع اليحن فوق الرسالة.